وعاودت الباك مرة ثانيه، نجحت. المعدل نتاعي ما كانش قوي برشا اللي باش يخليني عندي ال choix اللي خلطت عليه، مشيت عملته. اللي هو؟ اللي هو تربيه الاحياء المائية والصيد البحري. هذه اللي فلكوا بها تربيه الحلزون. هذيك هي، مشيت لها انا بيدي. اول مرة قابل عبد عمل. مشيت لها هذيك هي، مشيت لها هذيك وقريت فيها. الحاجة اللي غادي سفيان، وقت نشوف زاد في عينين الشفقة والتشفي من بعض الناس القريبه. يعرفوا شنو هي. عودتوا معناها حتى ما مشيتش. اي، خاطر هاني مش سامع، لا، فما كانت نظرات قاسية جدا، وهذا اللي بالحق ما حبيش نعمل كالدور البهلول، اما ريتها وسجلتها. هايك ما تتنساهاش. تقعد. لا، ما تتنساش، لازم هذيك ما تتنساش، لازم مواقف كيما هذوك ما تتنساش. ممكن هوني راهو الشيء هذا اللي عشته انت واللي حسيته وقتها يورينا كيفاش موضوع مهم في اختصاص مهم، حتى كان احنا فلكوا بها واحنا صغار، يقول لك عمل تربيه الحلزون، تقليم اظافر الماعز، هذه هي النقطه. اما avec du recul راهو نحكيو على نشاط مهم.